تسامي زود يا رفعة بلادي، لكم جاد قديمات وجدادي بنوا مجدك موحدة الجزيرة، صليل سيوف وصهيل الجيادي، تقوم الأرض بالحاكم وشعبه، ولا وصرار وعزوم ومبادئ، ثلاث قرون ناسك سطروك من التاريخ باسمك يا بلادي، بن مضيان مسعود المسمى لصوت إمامه أخلاك الوادي، وذاك المضاي في عثمان وقف لجل داره ولبى للمنادي، وطامي بن شعيب سيف ودخيره طبب ما تنبدي من كل بادي، واسم بخروج تاريخه مشرف مقابيسه مثل قبس الزنادي. هنا الدرعية أرض تتطلع إلى فجر جديد، ليال طويلة مرت على هذه الديار والناس بين خوف ورجاء، حتى جاءت لحظة غيرت مجرى التاريخ. يا إمام القبائل متفرقة والخلافات تشتد، والناس تبحث عن قائد يجمعها ويوحدها. الدولة لا تبنى على الخوف ولا تستقيم بالفوضى، إنما تقوم على كلمة صادقة وعهد لا ينكث وعدل لا يظلم فيه أحد. يا إمام، إن الناس تحتاج إلى اجتماع الكلمة وإلى راية تقوم على التوحيد، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتقيم العدل بين العباد. إن صدقت النيات فإن الله ناصرا هذا العمل، لكن الطريق ليس سهلا، سيكون فيه صبر وتضحيات وثبات. يا إمام، نحن شباب الدرعية نخاف على أرضنا، نخاف على أهلنا، لكننا نريد وطنا آمنا، نريد أن يعيش أبناؤنا بلا خوف. يا بني، الأمن لا يمنح بل يصنع، والوطن لا يورث بل يبنى بالرجال. إن كنتم صفا واحدا فلن تهزمكم ريح ولا فتنة. تلك الدرعية الغراء شاهدة أن الرجال إذا ما صدقوا عزموا، قاموا على الحق لا خوف يزلزلهم ولا تراجع في درب إذا حزموا. يا إمام، نبايعك على أن تكون الدرعية منطلق لدولة عادلة تجمع القلوب وتحفظ الدين وتصون الأرض. وأشهد الله أن هذا عهد على التوحيد وعلى إقامة شرعه في الأرض. وأنا أبايعك يا إمام أن أكون جنديا لهذا الوطن، أحميه بروحي وافتخر بالانتماء إليه. إذن على بركة الله تبدأ المسيرة، دولة أساسها التوحيد وقلبها العدل وروحها الوحدة، ليشهد التاريخ أن من هنا من الدرعية بدأ فجر وطن سيبقى شامخا 3 قرون وإلى الأبد. من الدرعية بدأ الطريق ومنها ولد المجد العريق، وفي يوم التأسيس نجدد العهد أن نحفظ وطننا ونبني مستقبله بعزم الأجداد وإخلاص الأحفاد. بلاد العز ما دام الوفاء لنا، ستبقى في المعالي شامخة. حفظ الله المملكة العربية السعودية قيادة وشعبا. غني يا وادي حنين
وقبل نحو 300 عام كانت لكل منا قصة جد شهد تأسيس هذا الوطن وتلاحم مع قيادته، وورث من بعده حب الوطن أباً عن أب. واليوم نعود بالزمن لنفخر بأجدادنا، وليعرف العالم مجدنا الذي بدأت حكايته من سادس جد. لماذا نحتفل بيوم التأسيس؟ أهو يوم عابر في التاريخ؟ ليس يوما عابرا، بل هو بداية حكاية وطن. هو اليوم الذي تأسست فيه الدولة السعودية الأولى عام 1139 هجري، الموافق 1727 ميلادي، على يد الإمام محمد بن سعود رحمه الله. هو يوم العز، يوم وضعوا الأجداد اللبنة الأولى لدولة قامت على التوحيد والعدل والاستقرار. من الدرعية بدأت الحكاية، ومن هناك انطلقت مسيرة 3 قرون من المجد. هنا الدرعية العز الذي ابتدأت منه الحكاية والأمجاد والسير. هنا تأسس مجد لا انقضاء له، ما دام فينا وفاء الأرض والفكر. وهل كان التأسيس سهلا؟ بل كان صبرا وثباتا، ورجالا صدقوا ما عاهدوا الله عليه. كان وحدة بعد فرقة، وأمنا بعد خوف، ونظاما بعد فوضى. واليوم نجني ثمار ذلك التأسيس أمنا واستقرارا وازدهارا. يا موطني لك في القلوب محبة تزور وتكبر في الفؤاد سنينا، لم قرير العين فالأمجاد شاهدة، إنا على درب الوفاء سرينا. في يوم التأسيس نجدد الولاء ونفخر بتاريخنا، ونمضي بثقة نحو مستقبل مشرق تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. 3 قرون والمجد رايتنا، والعهد منا ثبات لا تغيره. حفظ الله المملكة العربية السعودية قيادة وشعبا. العظيم من العظام، يا ملك من الملك وجدك ملك، يا الإمام من الإمام من الإمام، من ظاهر فعلك يا صالح. يا العظيم ابن العظيم ابن العظام، يا ملك وابن الملك وجدك ملك، يا الإمام ابن الإمام